كلمة ترددت كثيرا في الميركاتو السابق وهي ال pilote. واش تقدر تقول لي على ال pilote؟ واش نقولوا على ال pilote؟ ال pilote نقدر نلخصه لك انا في جملة صغيرة بزاف. الرئيس المناصر، كي يكون عندك رئيس هابط من المدرجات تنتظر كلش، تنتظر جميع سبل النجاح، تنتظر جميع النجاحات اللي ما تجيش كاع في راسك. Dernièrement شفناه في déplacement هذا اللي جاو الاول البارح باش يلعبوا الماتش هذايا، هابط مع les supporters. شفنا les vidéos ديالو في la saison précédente قاعد مع صحابنا، قاعد في tribune يصوتي بالاعلام تاع l'USMA. ال pilote راهو قايم بها، ان شاء الله ربي يوفقه. و l'USMA معروفة بلي كي تحضر فيها النية تمشي مليح، وهو جاب النيه، ان شاء الله ربي يوفقه ورانا موراه. حنا عندنا شعار واحد كبرنا عليه ونزيدو نربوا ولادنا عليه: unis nous sommes، unis nous resterons. اخي ما خلى حتى حاجه، يعني لخصها في كل جملة واحده، منيه دائما يربح. قسامة، واش رايك في قسامة المهاجم الافريقي الجديد؟ ما بسم الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. وشوف يعني اي عام وحش والله غير وحش. ان شاء الله ياكل الاخضر واليابس هذا العام، وربي يوفقنا وربي ان شاء الله يكون معنا باذن الرحمن ويبعد عن العين. باذن الله.